مستر جورميه اليوم عملنا فخ صغير يلي هو التشيبس، وبدنا نحكي طبعا عن التشيبس كيف بيتصنع، ولكن كمان عن الاشياء النيجاتيف. ما هيك؟ بليز قلنا اياها بالاول لما ناكل. في شوية نيجاتيف بس بونجور أنا في شوية نيجاتيف أكيد مثل كل شيء. ولكن رح نركز أكثر شيء على البوزيتيف، لأن لاحظت أنا واصل على الاستوديو إنه تشيبس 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 كلهم بيحبوا تشيبس، تشيبس طيبين. كثير. كل العالم مبسوطة. قصدي ما بعرف، أنا ما دقتهم. ما دقتيهم؟ نو. عم بتزعبري. كثير. جود، شو بدنا نحكي عن تشيبس؟ أول شيء أكيد بدك تخبرنا كيف بينعمل التشيبس وهيك ولا لا؟ بدنا نحكي شوي عن فعلا في تو مين كاتيجوريز اوف تشيبس، في البوتيتو تشيبس اللي رح نحكي عنهم اليوم، في الشيبسات الباقيين اللي بيكونوا بالفواكه مثل البانانا تشيبس، اوقات بالخضره، الكاروتس هلا صار كثير ترندي. ما اليوم نحن رح نركز على البوتيتو تشيبس. بوتيتو تشيبس يعني بطاطا. شو قصه البطاطا؟ خلينا نحكي شوي عن البطاطا. البطاطا از وي نو اجت من لاتين امريكا، من اللاك تيتيكاكا. الاسبان لما راحوا عم بتقلي تاتيانا تعيدا لاك تيتيكاكا بين بيرو وبوليفيا. ليك كثير عالي وكثير كبير كمان، يعني بحر مبدئيا قد منه كبير. and I think it's the highest lake ريل ليك بالعالم. هونيك في اسبان لما راحوا على لاتين امريكا الكونكيستادوريس لقوا شافوا البطاطا جيبوها على يوروب. بيوروب اوقات من فتره لفتره كان في جوع، ولقوا انه البطاطا was very good ingredient من شان to fight it. فمن هونيك من اسبانيا رحت لايطاليا، لفرنسا، لانجلترا، لايرلندا، كلهم شافوا انه البطاطا هي شيء كثير مفيد ضد الجوع. ولكن بفرنسا بالاول بدنا نحكي هيك شوي انكدوت صغيره عن فرنسا. بفرنسا كان في ما كانوا يحبوها كثير لان البطاطا كانت شوي مره، لكن صار في جوع، صار في الفامين، فصار في الملك طلب من كل الساينتيفيك يجوا منشان يعرضوا شيء منشان يحلوا هالمشكله. في بارمونتيه، مسيو بارمونتيه اللي كلنا بنعرفه، عرض البطاطا وطبخ لهم بطاطا بعده طرق، ولكن كان كثير صعب انه الشعب يتقبل بالبطاطا، فعمل اختراع. طلب حوالي باريس بالبريفيري يزرعوا بطاطا وحط الحرس كل النهار، ولكن الحرس بالليل كانوا يطلبوا منهم ينسحبوا، فكانوا يجي الشعب الفقير الجوعان يجي يسرق البطاطا نسبة له. هذا كان شيء كثير مهم لأن أكيد عم بيحسوه بالنهار، وهيك بهالطريقة صار الشعب عم بيحب هالبطاطا وبلشوا ياكلوا البطاطا. يعني كأنه هيك كل شيء محجوب مرغوب صار. مزبوط. عملوا عليهم لعبة بسيكولوجيك. مزبوط، ماركتينج، ذيس از ماركتينج. كل شيء محروم بطريقة من ثانية كمان. صح. بصير رار، بصير نادر أكثر، بصيروا الناس بدهم إياه أكثر. فبهالطريقة هيدي بارمونتيه قدر يحل مشكلة الفامين بفرنسا. هلا من هون من البطاطا للشيبس. كيف وصلنا للشيبس؟ الشيبس مثل كثير اختراعات بين براكتس اجى هيك باي كوينسيدنس. بيقولوا انه من 150 سنه تقريبا بنيويورك في زبون فات بمطعم كثير مهم وطلب فرنش فراي، طلب الفرايز اللي ما كانوا وقتها بعد فرنش، طلب الفرايز. طب ليه اليوم بسموه فرنش على فكره؟ فرنش فرايز لان اذا ما كانت الاوريجين تبعهم فرنسويه. الاوريجين هي فعلا بين هولندا وفرنسا. لما اجوا الامريكان بالحرب العالميه الثانيه كانوا عم بياكلوا هالفرايز. كمان يعني كمان فرنسا عندها اوريجين مهمه نسبه للفرايز، ولكن بفرنسا داقوا الفرايز سموهم فرنش فرايز من هون. مش غلط. اكزاكتلي. وقتها بنيويورك من 150 سنه في زبون طلب الفرايز، كانت كثير سميكه، فالشيف بعت له فرايز شوي ارق. الزبون كمان عصب قال له كيف لا تقريبا الشيف بعت له اياها شوي ارق. الزبون كمان قال انت ما بتعرف تعمل فرايز وات ايفر، عصب منه الشيف، عمل له اياها بانعم طريقه ممكن وبعت له اياها. حبها كثير، وهيك بيقولوا انه طلعوا اول تشيبس نحن بنعرفهم اليوم.
فإتس بيت باي ليتل بيت باي كونسيدنس، بس فعلا هيك بلشنا ناكل انا بحس على كل حال يعني كثير من الاكلات هيك انوجدوا بطريقه الصدفه او ثاقبت انه كان في مكونات وانجمعت مع بعض وطلع شي بلا هيك. اكزاكتلي 100%. فالشيبس كمان هيك كمان طلعت كونسيدنس. نحن هلا رح نشوف بفيديو رانيا، رح نشوف كيف بينعملوا الشيبس اليوم، نرجع بنشوف باستوديو الشيبسات اللي عندنا اياهم. يلا. Qui nous fait tous craquer. Elles font leur entrée à l'usine en tant que banales pommes de terre, âgées de moins de 24 heures, sans quoi les croustilles seront couvertes de taches noires. Bien nettoyées, elles dérivent dans ce long canal jusqu'à la machine à peler. Un peu comme des boules de bingo, elles se font remuer dans tous les sens. Elles ressortent de cette rencontre avec les rouleaux abrasifs complètement dénudés. Chaque heure, 5400 kilos de pommes de terre connaissent le même sort. On sépare ensuite les petites pommes de terre de leurs consoeurs plus charnues. Les premières iront directement au rinçage, tandis que les plus grosses restent en haut pour subir une petite coupe. Toutes se retrouvent au bout du compte sous la douche. L'heure est maintenant venue d'affronter la vraie trancheuse. Ces lames ajustables permettent de choisir différentes épaisseurs, ou même de créer des croustilles ondulées. La force centrifuge provoque le contact avec ces lames bien aiguisées. Une croustille régulière aura 1,5 mm d'épaisseur. Il y en a donc environ 36 dans une pomme de terre moyenne. Après le découpage, un autre lavage. Les minces tranches se font remuer une fois de plus dans ce baril rempli d'eau fraîche. Durée totale de l'opération, 1 minute top chrono. Les futures croustilles passent ensuite sous le séchoir. La friture les transfigurera littéralement. Blanches et pâteuses, elles ressortiront dorées et croustillantes. Plongées dans l'huile de canola bouillante à près de 200 degrés Celsius, elles deviennent des croustilles en seulement 3 minutes. Mais les croustilles ne seraient pas des croustilles sans une bonne dose de sel. Prochaine étape, la trieuse. شفنا كيف بتصير بالمعامل هالامور، يعني اكيد في معايير خاصه لحتى يكون في ما يضروا الناس طبعا. اكيد في عندنا فعلا عده كاتيجوريز اوف بوتيتو تشيبس. خلينا نشوف نحن هون شو عندنا بالاستوديو. قبل كل شيء عندنا الكلاسيك اللي هي عاملينها الانسيان. اليوم اكشولي كل شيء في فرق باللون ما لون بيقيمون. هيدا الانسيان، خلوا كل شيء، يعني اوقات في بطاطايه شوي محروقه خلوها في شيء خلوها. هيدا بيردنا شوي للفليفر القديمه اللي نتذكرها لما كنا صغار. هون في عندنا تشيب ما بقدر اعرف الا ما ادوق. تكرمي. بعد صغير بس عندي وحده كثير صغيره. هون في عندنا تشيبس ثانيه اللي هي مقصوصه بشفره بتعطيها هالاوندولاسيون، اللي كمان بيجي شوي اسمك لانها اوندولي، وكمان بدك تدوقيها اكيد. هيك نقضيها. يلا. بعدين رح نوقف الغداء اليوم، مش رح اجي اتغدى. بعدين في عندنا هيدول اللي هن اليجي معناتها لايت. شو الفرق بين اللايت والعادي؟ هودوليك اطيب باي ذا واي. الاوريجينال شوي اكثر. انا بحب الاوريجينال بكل صراحه. باللايت حطوا لهم فيهم زيت اقل. فعلا البوتيتو شيبس فيهم كثير كالوري. عادة على 100 جرام في تقريبا 500-550 كالوري which is a lot. علما انه نحن عادة عايزين لنقول الرجال عادة بنورمال اكتيفيتي عايز 2500 ل 3000 كالوري. نحن بباكيت شيبس اللي هو 150 جرام معقوله ناخذ 750 كالوري، معناتها مبدئيا غدا، معناتها ما لازم نكتر اكيد. ولكن الفرق بين اللايت والعادي هو انه في اقل زيت واكثر شوي جلوسيد. هون في عنا واحد فليفرد مع بلسميك فينيجر، هلا بنرجع له شوي.
في عنا الانسيتر تبع هدول اللي بنعرفهم اللي بيجوا بالتيوب، اللي هو هدول اللي بيجوا منفوخين. This is a paste اللي بعدين بتفقع على الحماوه، بيجوا هيك فيري كريسبي بس فيري كيف فيري تنعمل هاي؟ هيدي عجينه فيها بطاطا، بس لازم ننتبه، لازم نقرا الانجريدينتس لان ما فيها بس بطاطا، فيها شيء ثاني كمان، فيها كورن، فيها رايس اتسترا. كل ماركه عندها الريسيبي تبعها. بحطوها بفرن العجينه، بيقصوهم شاف وبعدين بيفقعوا بيجوا هيك لايت. اتس ذا سيم بروسيس اللي نحن بنلاقيه اليوم. بيجوا فلافي هيك اكثر هشين. مزبوط، بيجوا فلافي بيت مثل الكورن فليكس. في الكورن فليكس كمان بيجوا بنفس الطريقه. هون في عندنا البيج سكسس اللي اكشولي بالتيوبز اللي مشهورين، اللي معقول يكونوا ناتشورال، معقول يكونوا مع اروما. هدول مثل ما قلنا جايين مع اروما هدول بتحب تذوقيهم برايي، انا حاسس انه جايب ما رح ادوق شيء بقى خلص. هلا بتزعل مني حماتي رايحه اتغدى عندها. لا ما يمكن هي عندها تشيبس على الطاوله قبل مع الابيريتيف. خلينا نحكي شوي عن الشيبسات كصحيا. اهم شيء نقرا الانجريدينتس. اليوم الشيبس العادي الناتشور عاده فيهم بطاطا، فيهم زيت، وفيهم ملح. لازم ننتبه على الزيت، اللي هو دوار الشمس، اما هو بالم اويل وات ايفر. اي الأضبط ميشيل اللي فيه اقل ضرر؟ دوار الشمس اكيد. البالم اويل احسن ابتعد عنه، ولكن مش معناتها دائما بضر، حسب دائما الكميه اكيد. لكن دوار الشمس هي بتعطي كواليتي اعلى. هلا لازم ننتبه كثير على كل شيء ارتفيشال لما يكون في عندنا باربيكيو، كاتشب، كل هدول، لان عاده فيهم اكزوستور دو جو اللي هو ارتفيشال اروما، اللي هي جلوتامات مونوصوديك بيسمون هيك، عندهم نمر. ما بعمل حط هالكلمه جلوتامات مونوصوديك، لازم ننتبه لان اذا بناكل كثير منهم عندهم الافيه نسبه للاندستري اللي كثير مهمين، انه بيخلونا تشيبس ورا الثانيه دائما نكون جوعانين وناكل اكثر واكثر. عندهم افيه على البرين منشان نضم جوعانين، نضم ناكل منهم. ولكن اذا بنكتر معقول يضرونا مثل حيلا شيء، فلازم كمان ننتبه انه ما ناكل كثير. وبعدين لازم ننتبه على الديسكريبسيون، اوقات بيكون مكتوب لنقول جو فروماج، جو تشيز، مش كانه تشيز، لان جو تشيز بيكونوا عم بيزعبروا بين براكتس، معناتها في جاست دي ارتفيشال اروما. لما بيحطوا وذ تشيز معناتها في افكتفلي تشيز. فلازم نطلع كثير منيح على الاتيكيت. فيها نيوانس، مش فيها نيوانس اللي هي مثل كل شيء، في اشياء معموله بطريقه كثير منيحه وما رح اقول صحيه، ولكن مثل شيء افضل، اوكي، وفيها اللي معقول يضروا، فلازم ننتبه كثير نروح على البرودوي المضبوط من شاننا. طيب ما تكتروا كثير تشيبس اليوم، خلينا نروح على المشاوي اكثر. ثانك يو لك. بس انا رح اكل شيبس هلا. ما تكتروا بس شوي صغيره. ثانك يو لك ميشيل فرنيني، اهلا وسهلا فيك. وقفه سريعه بنتابع من بعد عن تي في لايف.